السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، بعد ما شفنا في الفيديو السابق، شفنا شي معلومات على l'automate A7 1200. اليوم ان شاء الله غنشوفوا كيفاش غنبروغراميو ب logiciel TIA Portal. غنشوفوا كيفاش غنتعاملوا مع هذا ال logiciel اللي هو هذا. غنخدموا بال V13، كاين ال V15 وكاين ال V13. نخدموا بال V13 اللي كاين بزاف. غادي ندخلو نشوفو كيفاش غادي نديرو فيه واحد démarrage direct، وغادي نديرو في ال WinCC Advanced باش غادي نسيو هنا من ال PC مع l'automate ونديماريو بيه واحد الموتور مع واحد les variateurs، وغنشوفو كيفاش غنبروغراميو على بركة الله. ندخلو logiciel TIA Portal. هو تفتحت هاد ال page. هنا كاين ouvrir le projet existant، هادو هما اللي déjà مصايبهم انا، projet مصايبهم هنايا. هنايا créer un projet، هنا بغيتي دير projet جديد. هنا migrer le projet، هاد migrer le projet هي مثلا كتصاوب projet في STEP 7 بغيتي تحوليه ل TIA Portal. حنا غنكريو projet جديد، نكليكيو هنا. هنا تسمي ال projet اللي بغيتي تصاوب، مثلا نسميو démarrage direct. OK، نجيو configurer un appareil، نجيو ajouter un appareil. هنا كاين les CPU وكاينين هنا ال HMI وكاين système PC. هنا كاينين schématique ال A7200. حنا عندنا ال A7200، نخدمو بال A7200. كاين ال A7500، كاين ال A7300، 400 و 200. حنا المهم عندنا ال A7200. وهاد ال A7200 هو فيه les types بزاف، غتشوف حتى من les types عندك بتخدم. حنا مثلا عندنا هذا ها هو CPI 1214 DC DC relais. نجيو نقلبو عليها، CPI 1214 DC DC relais، كليكيو عليها نلقاو فيها ثلاثة ديال les références. هاد les références راه كاينين في ال CPI اللي عندك حتى ها هو كاينين هنا، شتي هاد 214 واحد HG 40 0 X B 0. تختار انت اللي عندك هنا، ها هي 40، عندنا ال 40، كليكي عليها هنا. هنا كيعطيك الشكل ديال ال CPI اللي عندك، وهنا المعلومات اللي عليه، مثلا l'alimentation 24 DC، 14 ديال les entrées digital input، هنايا 10 ديال les sorties، وفيه ال analogique وال communication ديالو بال Profinet. ها هي. المهم ندخلو هنا، كياخذ واحد شوية الوقت هويا. ها هو عطانا هنا، نكبرو الصفحة. هنا باش مزيان TIA Portal كيعطيك les racks بوحدو، اما ديال STEP 7 حتى خاصك تكري les racks. هنا هو ال CPI اللي عندك، هنايا كاينين les modèles ديال les entrées و les sorties. بغيتي تزيد شي موديل، مثلا les entrées، كتكليكي شي مرات كيتكري لك هنا راسو، تكليكي هنا جوج مرات هو يطلع. حنا ما محتاجينوش، لحقاش حنا عندنا CPI في les entrées وفي les sorties. نحيدو هذا سيبريميو. Oui، غنمشيو نكريو ال programme عندنا، غنمشيو لهاد ال bloc de programme، كليكيو عليه. هنايا ajouter nouveau de bloc. هنا الا بغيتي دير شي bloc ديال ال FC، عشان تكري programme في ال FC ولكن ما يخدمش لك تتعيط ليه في ال OP1. حنا غنمشيو نخدمو direct في ال OP1، كليكيو عليها. نحيدو هذا، كنا قاسمين. نجيو نديرو démarrage direct، contact، contact la bobine، نديرو ال maintien هنا. هنا بقاو لنا les adresses. Les adresses كاينين جوج طرق، يا اما تجي ال variables API، afficher toutes les variables، وتكتب ال mnémonique راسك. مثلا نكتبو arrêt، لا تكتبش لينا صح، نكتب arrêt، نجيو هنا نكتبو marche arrêt، كيعطيكم هما les adresses راسو. كاين طريقه واحدة اخرى ثاني، غادي نجيو هنا نرجعو OP1 ديالنا، يا اما كتجي تكليكي هنا ندير arrêt ديالك هنا، ولا تجي تكتب، تجي هنا تكتب مثلا ها طلع لك direct. كاينه الطريقة الثانية اللي هي اللي كنقسموا هاد l'écran، حيدو هذا، نجيبو PLC، ها هو ال PLC، نكبروه. هما ديك les entrées ديال ال arrêt وال marche هما تكرياو روسهم هنايا. الطريقة الثانية هي هذه، مثلا نجي هنا تكتب مثلا، نكتبو هنايا موتور، انا معطاكش l'adresse ولكن غادي تشد غادي glisser لل sortie، moteur sortie، la bobine sortie، تجي هنا تحطها هنا، غادي تكتب هنا وغيعطيك هو l'adresse راسو. هذه الطريقة الثانية. نحيدو هذه بهكا، هنا خصنا ال maintien نكوبيوها، coller، هادي هي ال maintien هنايا، نحطو هادي. حنا دابا كملنا ال programme ديالنا ديال démarrage direct. نجيو نرجعو لل CPI هنا ونديرو enregistrer. دابا بلا ما نطول عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدمو هاد ال démarrage، غنحولوه ل WinCC، غنديرو فيه les moteurs و les boutons poussoirs، وغنشارجيو فواحد ال CPI عندنا ونسيميليو. الفيديو الجاي ان شاء الله، واللي عجبو الفيديو يتابونا ويدير j'aime ويبارطاجي باش يوصلو الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.